وتنقول لكم هاد البنت صغيرة والغلطة كتولي من التليس، والوحم هذا راه الوحم كيجينا بحال الهبال. انا كنترجاكم وكنترجاكم وليداتكم، الله يسامح علينا، الله يسامح علينا. السكر وليداتي ملي هضر معايا اسبريس وانا طايحة. واللي قال انا جاية كنكذب في هذا ال live، زهير نسيبي عارف كلشي واتصل بكلشي وهضروا معاه على كلشي. واللي قال انا سنكذب يدخل عند اسبريس، ها الفيديو غينزل. راه الجمعيات خرجوا من المحكمة، راه مصور معاهم اسبريس في المحكمة الكبيرة، راهم داروا قرار في المحكمة وتخرجوا. وانا ما بغيتش هادشي، ما بغيتوش، ما قبلتوش. وليداتي هادو صبيعاتكم، ما تبغيو حتى وحيد يحيد. انا ديك البنت مريضه في راسها وما عرفتش اش كتقول، وديك البنت لحد الان باقا ما عارفه حتى حاجة، ربوها عاد دابا ما عارفه حتى حاجة. السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ مع الصحة، لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كما تتسمعوا البدوية خرجت في تيك توك تتبرأ في بنتها وكتقول انا هادشي ما بغيتوش، انا هادشي ما بغيتوش. ومثلا نحط لكم واحد المقطع ديال مريم وغادي نعلق عليه. انا هادشي ما بغيتوش، هادشي كون ما بغاتوش اخوتي وخواتاتي غادي توقف بناتها، تعيط لبنتها حيت هما تيتصلوا مع بعضياتهم ملي كيكونوا دايرين live. كلشي عارفين بان هذاك الوقت راه مريم دايرة ال live ولا رجاء دايرة ال live ولا امهم دايرة ال live ولا خالتهم ولا عمتهم، حتى هما كلهم سلالة ديال القنوات، هما القنوات غيوليو يتورثوا عندهم ابا عن جد. قالت لك عطاتها العذر، بغات كتوحم ومريضه في راسها. على اللي والده، اللي مزوجه ووالده وعندها دارها، كتقول له بانها باقا صغيرة ما عارفاش. انا بعدا هاد الكلمة كنسمعها بزاف، كنسمع وحده باقا مزوجه ووالده وعندها دارها كتقول لا راه باقا صغيرة. راه اللي باقا صغيرة هي اللي باقا في دارهم وباقا صغيرة، ما كدير لها كلشي. يعني انا عندي اللي باقي صغير يلا عنده 14 عام 15 عام ومن 16 راه بدا غادي في سن الرشد، راه تا هو عارف شنو كيدير. يعني اللي ما لا كانوا باقيين صغار وما عارفينش، حنا والديهم حنا نوريهم، حنا نعلموهم وحنا نوريهم الطريق الصحيحة نعيمه، باش ديروا البلباله وديروا الضجيج وتنوضوا وتبرئوا نفسكم. يعني نتوما لا حرج عليكم، نوضوا نضربوا، نقولوا الهضرة الخايبة، نقولوا الكلام الفاحش، نتحدث على الدعاره، راجلي بقى يخبط ليا في خالي قدام الناس ويسقط ليا صدري، ونقول الهضرة اللي من الحزام تحت، ونقول لك انا ما عارفاش، ياك عادي. حنا صراحة ما تنبغيوش المسلم خونا الدار، ما تنبغيوش الدار للانسان، تنبغيو، ولكن راكم نصحوكم ونصحوكم، وراكم عارفين، راكم عارفين ما بين الخطا والصحيح، عارفين طريق الشوك وطريق النار والطريق اللي فيها النجا. نتوما خديتو الطريق ديال النار لان الادسنس عماكم، يعني ما كدتكمش ديك 100 ديك المليون في الشهر، نتوما وليتو 3 و4 و5 صافي وليتو باغيين 30 و40، يعني باغيين ما عرفت فين توصلوا. درتو مشاريعكم، البدوي درتي مشروع ديالك، الناس راه بزاف قليل اللي عارف بانك درتي مشروع، درتي مشروع ديالك واكله شاربه من اليوتيوب، الحمد لله هذا من فضل الله. مالكم طاغين؟ فين غاديين فين غاديين فين غاديين بهذا الشيء؟ وملي وصلت القضية المحكمة، الوكيل العام، صافي دابا وليتو كتبرئوا، لا لا ما كنعرفوش، لا ما درناش، ولا ما كنتوش كتعرفوا بنتي، ما كنتوش كتعرفوا، ما كنتوش قادين على اليوتيوب، حنا غنسدوه نسدوه ليكم وصافي ما تتعرفوش. قال لك الهبيل والحماق ملي ما تيكونش عارف راه تنحيدوا ليه شي حاجة، لا كان شي واحد هبيل وفي يديه الموس راه كنحيدوه ليه، الهبيل راه كنحدوه معاه، ما يدخلش البلاصة اللي فيها العافية، ما يهش الموس. الا كان عندنا واحد هبيل راه كنبقاو حاضين معاه، يعني يقدر يدير شي حاجة خايبة في راسو وفي الناس. نتوما ما كنتوش عارفين، تحيد لكم القناة ورجعوا كما كنتو، ما عنده باس. راه قال لك العمى ملي كيشوف الظلمة راه تيبح القيه تاعتكم نتوما. رحت لكم واحد المقطع ديال مريم، شوف شنو كتقول حتى هي. حنا كنعتذروا للمتابعين على بعض الخرجات اللي كانت كتخرج غير من غير الارادة ديالنا، كنخرجوا غير ردوا على راسنا، فالمشاهدين ما تيبغوناش نديروا دوك الخرجات. اما بالنسبة لي انا كنفسي عندي محتوى، والمتابعين يدخلوا لقناتي ويشوفوا المحتوى ديالي. من نهار بديت حتى لدابا كنقدم يومياتي في الباديه، كنضحك، تن partager شغلي اللي عندي في يدي على قد الحال. الناس كيبغيوني كيتبعوني، الله يتبعهم الخير. ما كتقبلوش ان قنوات كيخدموا بيك، وباش يخدموا بيك بالسب، بالقذف، بالضرب في الاعراض، كيديروك محتوى. شنو هي محتوى؟ غير تحركتي في دارك درتي فيديو كتسكرينيك وتحطك ما تخليلكش، وانت ما دايراش. علاش؟ هي حيتاش دايرة انتقاد، عندها صلاحية تسبك. سمعتوا شنو قالت خوتي خواتاتي؟ لا مريم انت غالطه وغالطه بزاف. القنوات المنتقده بحالي انايا قنوات كتبين الحقيقة، قنوات كتهضر على شي حاجة. احنا ما كنسبوش، انا بعدا شخصيا ما كنسبش بغيت غنسب كلها، ما كنسبوش، ما كاينش اللي كيسب غير الحق والسب. حنا كنناقشوا، حنا ناقش حلل وناقش، كنشوفوا داكشي اللي كاين داكشي اللي ما كاينش. سمحي لي، وانتم ملي انتم هادو هما ملي كينوضوا يكذبوا ويديروا يالفوا افلام وهادشي، عندكم الحق؟ ما عندكمش الحق تنوضوا تكذبوا على المشاهدين المتتبعين وعلى الناس اللي كيساندوكم وكيشجعوكم وكيصيفط لكم ال super chat ملي كديروا اللايفات. ما عندكمش الحق تستغلوا المتابع والعاطفة ديالو، لا حق لكم. وانتي بخبيزتك مريم، انا نقول لك انتي بخبيزتك تتنوضي هذيك اخر تمثيلية انتي واختك رجاء ضد امك نعيمه، ما خليتو حطيتوه ليها اللي في السطل ويجي يطل. تقول انا ملي شفتكم قلت صافي ما يرجعوش يتصالحوا هادو، صافي قطعوا الغني نيت. وما يمكنش البنات يديروا لامهم هاد الشيء هذا. صراحة انا تعجبت. في الاخر رجعتوا سمنه على عسل، يعني هادشي كله افلام كديروه باش تخدموا. حتى نتوما كنتي كتقولي المنتقدين كيخدموا بك، حتى نتوما كتالفوا قصص وكتكذبوا باش تخدموا وغاديين هكاك يعني. اما باش كيسبوكم الناس، ما كاينش اللي كيسبكم، كيسبكم على داكشي اللي كديروا. ملي كانت البدوية كدير داكشي بسيط في البادية، ما كاينش اللي كيسب. كانوا كيديروا مثلا réaction، كيضحكوا هكا، كيقلدوها فقط لا غير، ما كانش السبان. نتوما وليتو تحرقوا في الحوايج ولاو كيعطوهم لكم الناس، قنعتوا شبعتوا فهمتي. ملي ما كانش عندكم ما شبعتوا، راه قالك الكرش ملي كتشبع كتقول راس غنية هذه. راه كاين اللي محتاج مسكين، كاين اللي محتاج. دابا نتوما ما بقيتوش راضيين بالهديه، شبعتوا وليتو كتحرقوا وتلوحوا، يعني سبحان الله العظيم، سبحان الله مغير وبدل الاحوال. هادشي غنقول لكم. المهم اخوتي وخواتاتي، النيابة العامة راه قايمة بشغلها كما كتعرفوا، راهم تم وضع شكاية من طرف المحامي. ان شاء الله غدا غندير لكم واحد الفيديو مفصل مزيان في كل التدقيقات داكشي اللي دار الصحفي يوسف، ومعلومات اخرى ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم حتى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله.